السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة موزي وموري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض كوفية تريكو على ماكينة التريكو سنترو. شكلها حلو جدا زي ما انتم شايفين، وطريقتها كمان سهلة جدا. الكوفية اشتغلتها بمقاسات كبيرة، مقاسها 2 متر ونص، واشتغلتها بأربع ألوان. تقدروا تشتغلوها بأي خيط متوفر عندكم، بأي مقاسات وبأي ألوان انتوا حابينها بنفس الطريقة. كنا اشتغلنا مع بعض قبل كده على ماكينة التريكو طقم كوفية وآيس كاب للأطفال. هسيب لكم الرابط في الوصف تحت الفيديو ده عشان لو حابين ترجعوا له. ولو بصيتوا قدامكم على الشاشة دلوقتي في علامة الاي هتلاقوا مكتوب طريقة عمل ايس كاب، هتضغطوا عليها يدخلكم على طول على الفيديو. وشفنا مع بعض قبل كده برضو طريقة تجميع أجزاء الماكينة كلها، وإزاي جمعنا الأجزاء بتاعتنا وكونا الماكينة واشتغلنا عليها. وشرحت برضو قبل كده في فيديوهات على القناة طريقة الشغل عليها من البداية خالص، الشغل المقفول اللي احنا هنشتغل بيه النهاردة. بس النهاردة فيه طريقة مختلفة شوية، عشان الكوفية هنقفل الأطراف بتاعتها بالشكل ده. تمام. هسيب لكم قائمة تشغيل في الوصف للفيديوهات بتاعة الماكينة لو حابين تشوفوها. هتشوفوا ازاي جمعنا الماكينة اصلا خالص من البداية وهي في الكرتونة بتاعتها، وجمعناها وركبناها، وازاي احنا بدأنا نشتغل عليها. النهاردة ان شاء الله هنشتغل برضو بنفس الطريقة، بس في اختلاف بسيط شوية. زي ما قلت لكم الجوانب بتاعة الكوفية هيبقى التقفيل بتاعها بالشكل ده كده. انا ما عملتش شراشيب، تقدروا تعملوا شراشيب زي ما انتوا عايزين. طريقة الشراشيب سهلة جدا. هسيب لكم فيديو سريع كده في نهاية الفيديو بطريقة عمل الشراشيب، فيديو صامت تقدروا تشوفوه وتعملوا الشراشيب لو حابين تحطوا لها شراشيب. اتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهارده يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، واكتبوا لي في التعليقات رايكم ايه في الكوفيه، وبتشاهدوني من اي بلد. ولو لسه اول مره بتشوفوني وحابين تتابعوني يسعدني اشتراككم في القناه، فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. ويلا بينا على طول نروح على الشرح ونشوف هنشتغل ازاي. انا هشتغل الكوفيه معاكم النهارده بخيط مهير تركي اسمه لندن. ده شكل الشله بتاعته. هشتغل بالاربع الوان دول. تقدروا تشتغلوا باي نوع خيط متوفر عندكم، واي الوان انتوا حابينها بنفس الطريقه. الخيط رفيع شويه، هشتغلوا على فتلتين. بضم طرف الخيط من جوه ومن بره، وبشتغل على فتلتين. ده سمك الخيط. هحتاج كمان شويه خيط كده عشان ابدا بيهم. هشتغل بيهم 5 سطور في البدايه. اي بواقي خيوط موجوده عندكم، بس اهم حاجه يكون سمك الخيط نفس السمك. ده خيط وسط، ده خيط صوف مصري، السمك بتاعه وسط، نفس سمك الفتلتين اللي انا هشتغل بيهم. لو ضميت كده الفتلتين على بعض والفتلة دي هلاقيهم نفس السمك. هبدأ بيهم اول 5 سطور قبل ما اشتغل بالخيط المهير. هبدأ بسم الله. انا هرتب الالوان بالطريقة دي كده. تقدروا تشتغلوا زي ما اتفقنا باي الوان انتوا حابينها وباي نوع خيط موجود عندكم. هبدأ باللون ده. طبعا احنا شفنا قبل كده الماكينة بتاعتنا ركبناها مع بعض من البداية خالص قطعة بقطعة وهي في العلبة لسه. واشتغلنا مع بعض قبل كده طقم كوفية وايس كاب للاطفال اللي صورتهم على الشاشة دلوقتي. كان خيط جنجا اسمه لندن برضو او باريس. طريقتهم سهلة جدا. ان شاء الله هنشتغل النهاردة بنفس الطريقة، بس هنقفل تقفيل مختلف. هبدأ باللون ده، وهبدأ الاول اشتغل ال5 سطور بتوع البداية. ده المكوك اللي انا بسحب الخيط منه، بدخل الفتلة بتاعتي كده في اي خرم من دول كده مناسب لسمك الخيط، وبعديه من هنا وببدأ اشتغل. وده العداد، بصفر العداد قبل ما اشتغل خالص عشان اعرف عدد السطور. ولازم الزرار بتاع الماكينة يكون على حرف التي عشان هشتغل شغل مقفول داير ما يدور. وطبعا دي الايد اللي احنا هنلف بيها الخيط. فانا هبدأ كده بسم الله. هظبط بس واوريكم شكل الماكينة اهو. هظبط كده، بجيب على السن الابيض. طبعا لازم نكون عاملين صيانة للماكينة بتاعتنا ومزيتينها عشان تبقى سهلة في اللف. هجيب السن الابيض اللي احنا بنبدأ بيه السطر. ببدأ السطر بتاعي من السن الابيض، وكل لفة بوصل فيها عند السن الابيض بتعتبر سطر او لفة. فانا هجيب طرف الخيط كده وهبدأ بسم الله. طبعا بصفر العداد
وبسيب حوالي 20 سنتي كده من الخيط في البداية، وبعدي الخيط قدام السن الابيض بالشكل ده كده، وببدأ ابدل بين السنون، بخلي سن ورا وسن قدام، او سن في الامام وسن في الخلف. هبدأ كده بسم الله، سن ورا سن قدام، لحد ما اوصل لاخر السطر الاول. ده في السطر الاول بس عشان اثبت الخيط بتاعي. طبعا الخمس سطور اللي احنا هنشتغلهم باللون ده كده هنفكهم في الاخر خالص زي ما هنشوف مع بعض ان شاء الله بعد ما نخلص الكوفية. بعد كده بايدي بخلي سن ورا الخيط وسن قدام الخيط. كده انا وصلت اخر السطر الاول عند السن الابيض. ببدأ اعدي ده السن الاخير اللي هو الخيط معدي من وراه، بعدي كده الخيط بتاعي في الفتحة بتاعة المكوك، تمام، وبعديه في الفتحة المناسبة لسمك الخيط. عندي هنا 3 فتحات زي ما قلت لكم قبل كده في شرح الماكينة، فتحة للخيط السميك والوسط والرفيع. فانا بعدي طرف الخيط كده، وهبدأ كده انا اشتغلت سطر واحد او ثبت الخيط بتاعي، بصفر العداد بتاعي كده وهبدأ اشتغل. خلاص كده الخيط بدأ يلقط معايا. هبدأ كده بسم الله. كده انا اشتغلت 5 سطور باللون الاول اللي انا بدأت الشغل بتاعي بيه. بعد كده بسحب طرف الخيط، بطلعه من المكوك كده، وبعديه هنا كده، بعديه من السن الابيض. نخلي بالنا بعديه من قدام السن الابيض، بنزله تحت كده، طبعا بقص الخيط ده بس انا مش عايزه اقصه عشان هفكه في الاخر وعايزه استفاد بيه. فانا بعدي شلة الخيط اللي كانت معايا كده في المنتصف هنا، يخلي بالنا. وبعد كده بجيب طرف الخيط بتاع المهير اللي انا هشتغل بيه ده شلة الخيط، بشيل الورقة وبسحب طرف الخيط اللي بره مع الطرف اللي جوه، وببدأ اضمهم على بعض. شايفين الخيط رفيع ازاي؟ انا عايزة اشتغل بيه مجوز عشان يديني شغل احلى. بضم كده الفتلتين مع بعض وبسحب وبشتغل. باجي هنا كده بعدي طرف الخيط الجديد من الفتحة بتاعة المكوك، وبعديه كمان من الفتحة اللي تحت، وبسيب برضو حوالي 10 سنتي كده وبربطهم في الطرف اللي انا خلصت شغلي بيه. عدتين صغيرين كده في الاخر هنثبت الشغل بتاعنا. وهننضف الخيوط الزيادة دي. خلاص كده انا وصلت الخيط. هبدأ اشتغل بسم الله، وهكمل بقى شغل بالخيط بتاعي الجديد. هسلك بس طرف الخيط ده
كده انا اشتغلت اول سطر من اللون الاساسي بتاع الكوفية. هبدأ اكمل لحد ما اخلص الشلة بتاعتي، او لو هشتغل بنص شلة بس حسب ما انا عايزة. ولازم اعرف عدد السطور اللي انا اشتغلتها عشان بعد كده هنشتغل الالوان التانية بنفس العدد. انا كده اشتغلت 70 دور او 70 سطر من اللون الاول. هبدأ اقص الخيط وهوصل اللون التاني. هوصل اللون ده، بقص الخيط وبسيب برضو حوالي 20 سنتي من الخيط. بعد ما قصيته بعديه كده من جنب او من بعد السن الابيض بالشكل ده كده، وهسحب من هنا طرف الخيط اللي بره مع الطرف اللي جوه بنفس الطريقة. بعد كده طرف الخيط من الفتحة بتاعة المكوك اللي بره واللي جوه او اللي فوق واللي تحت، وبربط عقدتين كده زي ما عملت في اللون اللي بتاع البداية بالظبط. هكمل بقى بنفس الطريقة، وكل ما بخلص لون عدد السطور اللي انا عايزاه بقص الخيط وبوصل اللون اللي بعده، وبكمل لحد ما اخلص شغل في الكوفية. بقسم الالوان بتاعتي التقسيمات اللي انا عايزاها. هكمل ونرجع نشوف الشكل عامل ازاي ونقفل الكوفية مع بعض. انا كده خلصت الكوفية بتاعتي، اشتغلت بالاربع الوان 450 لفة. وصلت هنا عند اخر سطر في ال 450 او اخر لفة. ده شكل الكوفية. طبعا ده ظهر الشغل بيبقى جوه كده. هشتغل معاكم الجزء الاخير اللي انا بشتغله بجزء كده مختلف من الخيط عشان التقفيل. هطلع كده الكوفية. عايزة بس اوريكم حاجة هنبهكم ليها عشان تخلوا بالكم وانتوا بتوصلوا الخيط. لازم في نهاية كل لون وانا بوصل اللون الجديد بوصله قصاد اللون اللي انا وصلته قبل منه. بشوف كده السطر اللي انا وصلت فيه الوصلة اللي قبل الاخيرة، بمشي كده بايدي وبوصل الخيط في نفس السطر عشان الوصلات بتاعة الخيط تبقى كلها في جنب واحد. فانا كده هكمل السطر الاخير اللي هو رقم 450. باجي كده عند الرابطة دي كده وبمشي بايدي كده بلاقيها قصاد اخر سن انا هقفل فيه السطر. تمام. فانا كده وصلت للاخر هقص الخيط. طبعا كل الخيوط قصاد بعضها زي ما قلنا بتبقى كلها في نفس الجنب عشان التقفيل ما يبانش من بره. كده انا هقص الخيط الاخير اللي هو اخر لون انا اشتغلت بيه، وهبدأ اشتغل كمان 4 سطور في الاخر نفس اللي اشتغلناهم في البداية عشان التقفيل. بعد كده
بعد طرف الخيط بعد ما قصيته بعديه جوه كده من هنا من بعد السن ده، وبجيب اي بواقي خيوط عندي وهبدأ اشتغل الجزء اللي هو في النهاية. شايفين؟ بوضح لكم تاني ازاي بنوصل الخيط. انا هنا قصيت الخيط الاخير وعديته من جنب السن ده اللي هو نازل تحت اهو، بوصل الخيط التاني وبخليه في الجنب التاني جنب منه كده بالشكل ده كده، وبمسك الطرفين مع بعض لحد بس ما الخيط يلضم في السنون كده، وبعد كده بعقده عقدتين صغيرين. نخلي بالنا طبعا الخيط ما يطلعش من السنون هنا عشان الشغل ما يفكش مني. مجرد ما بعمل عقدتين كده خلاص الخيط ثبت معايا. طبعا الاجزاء دي كلها بقصها في الاخر، طبعا ما بقصهاش كلها، بقص كده في النص وبسيب الجزء ده جوه الكوفية مش هيبان في الشغل بتاعي. هبدأ بعد كده بدخل الشغل بتاعي تاني جوه وهشتغل 4 سطور او 5 سطور في النهاية عشان نشوف هنقفل الكوفية بتاعتنا ازاي. خلاص كده الخيط خلص معايا، فبفضل شغالة كده عشان افصل الشغل بتاعي من الماكينة. هشتغل كده هلاقي الشغل فك لوحده. شايفين الشغل بيفصل لوحده كده. طبعا الحاجات اللي بتبقى ماسكة دي برضو بلف كده لحد ما اطلعها. كده كده انا هفك الخيط المستردة ده اللي هو الاصفر ده عشان ده الخيط اللي انا بشتغله عشان التقفيل. خلاص كده خلصنا الكوفية بتاعتنا، بشيل الماكينة وبحطها على جنب وهنبدأ نشوف بقى شكل الشغل بتاعنا والتقفيل. اللي هو كان تحت ده هيكون وش الشغل بتاعي، وده اللي كان جوه ده ظهر الشغل. طبعا انا اشتغلتها بمقاس كبير، قسمت الاربع الوان على 9 اجزاء. على 9 اجزاء، 1 2 3 4، وبعد كده اشتغلت اللون ده في المنتصف كده، وبعدين رجعت تاني كررت الاربع الوان 1 2 3 4. هتشتغلوا بالطول اللي انتوا عايزينه. اشتغلت 9 اجزاء بالاربع الوان، كل جزء من دول عبارة عن 50 لفة في الماكينة. تمام. فانا باجي بقى على التقفيل بتاعي، باجي هنا على وصلات الخيط بثبتها كويس، بعقدها كويس كده، وبسيب الخيط ده مش هيبان معايا خالص مفيش مشكلة، بس بهذبه شوية كده بقصره شوية وبسيبه كده داخل الكوفية. ده ظهر الشغل بتاعي. عندي هنا الخيط اللي انا اشتغلته في البداية وفي النهاية اللي هما الخمس سطور بتوع بواقي الخيوط دول، هفكهم. هفك الجزء ده كده اللي هو اللبني ده والجزء اللي هو المسترد، وهنقفل الكوفية بتاعتنا كده. احنا بعد ما خلاص ثبتنا الخيوط كويس اللي هي بتاعت الوصلات. زي ما قلت لكم الوصلات لازم تبقى كلها في جنب واحد عشان التقفيل بتاع الشغل بتاعي. تمام، كلها كده في جنب واحد. كل ما بخلص لون بشوف كده السطر اللي هو واقف عنده اللون اللي قبله وبعمل الوصلة بتاعتي. هبدأ اقلب الكوفية. شايفين ده وش الشغل بتاعي شكله جميل جدا. طبعا تقدروا تشتغلوا بالالوان اللي انتوا حابينها. دي الالوان كانت متوفرة عندي والحمد لله برضو شكلها حلو، مش بطالة. اللونين دول حلوين قوي مع بعض.
هقول لكم في الاخر خالص مقاساتها كام سنتي بعد ما نقفلها. باجي هنا بظبط اللي هو الجزء اللي فيه القفلات ده، بخليه في الجنب، في جنب الكوفية كده، وبظبط الشغل بتاعي. طبعا لازم الخيوط اللي احنا هنشتغل بيها في كل الالوان لازم تبقى نفس الماركة او نفس السمك بتاع الخيط، عشان ما يبقاش عندي جزء رفيع وجزء تخين شوية. باجي هنا على اطراف الكوفية وعايزة اقفل بقى الفتحة دي كده من هنا، والفتحة التانية من الجنب التاني. نخلي بالنا هنقفل ازاي. بجيب ابرة كروشيه، الابرة بتاعت الماكينة دي كده، او اي ابرة مقاس مناسب لسمك الخيط. هقفل بالابرة دي كده رقم 3. باجي هنا على طرف الخيط العقدة دي كده، وبخليها في الجنب اللي انا هوصل له، وهبدأ من هنا. نخلي بالنا عندي هنا الحلقات اللي هي بداية اللون الهافان، الحلقات دي كده الحلقات بتاعت بداية اللون الأساسي في الكوفية. أنا هفك اللون اللبني خلاص مش عايزاه، فأنا بظبط الغرز كده قصاد بعضها، بظبط كده كل غرزتين مع بعض، 1 2 3 كده. شايفين الحلقات دي كده بخليها قصاد بعضها كده كده. وهبدأ أعمل إيه؟ هبدأ كده في أول غرزة دي بدخل بالإبرة تحت الحلقة دي كده، وبروح على الحلقة اللي بعدها وبسحبها منها وبعمل غرز منزلقة. بعد كده بروح على الحلقة دي، كل حلقة من جنب بعمل غرز منزلقة، الحلقة دي بعمل غرز منزلقة، بسحب حلقة من الجنب ده وحلقة من الجنب ده، الحلقات اللي هي بتاعت أول سطر. شايفين عندي حلقة هنا باخدها كده بعمل منزلقة، والحلقة اللي في الجنب دي باخدها كده وبطلع بعمل منزلقة. بس هي دي طريقة التقفيل. ما ننساش طبعا اي حلقات عشان الشغل بتاعي ما يفكش. اهي الحلقات باينة عندي اهي، 1 2 3 وهكذا قصادهم نفس الطريقة. باخد واحدة من هنا وواحدة من هنا. خلاص كده وصلت اخر حلقتين. باخد بقى طرف الخيط ده كده اللي هو بتاع البداية وبعديه من اخر حلقة كده. انا قفلت الجنب بتاع الكوفية، قفلته خالص بغرزة منزلقة زي ما انتم شايفين. بعد كده هروح على اللون اللي انا بدأت بيه اللي هي بواقي الخيوط وهفكه. لو سحبت كده بتضم معايا، فانا باجي هنا عند نقطة البداية من عند السحبة دي بس من الجنب التاني، وببدأ اسحب طرف الخيط ده كده اللي هو بيلم الشغل كده، بفكه وبروح فكه الشغل بالشكل ده.
كده انا هفك الخيط الزيادة وهسيب الشغل بتاعي. طبعا ده خيط مهير، الشعيرات بتمسك في بعضها. نحاول ما نغلطش في الشغل بتاعنا واحنا بنشتغل المهير، لانه بيبقى صعب الفك شوية. هنا بيفك بسهولة عشان الغرزة واسعة، غرزة الماكينة واسعة. طبعا في شغل الكروشيه غير كده خالص. غلطت غلطة وانت بتشتغل المهير خلاص الخيط بيتقطع ومش هينفع يتفك. خلاص كده سحبنا الخيط الزيادة. بفك العقدة دي كده، اللي انا كنت ربطها في البداية. بس كده، كده احنا قفلنا جنب الكوفية. شايفين شكلها ظريف جدا وشكل غرزة المنزلقة. بعد كده بلضم ابرة التنظيف في طرف الخيط اللي زيادة ده وبدخله جوه الشغل. خلاص كده قفلت اول جنب. بروح على الجنب التاني وبقفل بنفس الطريقة. ده الجنب اللي احنا طبعا لازم اكون ظابطة الشغل بتاعي طرف الخيط بنفس المستوى كده عشان ما يبقاش الشغل لافف مني. بخلي طرف الخيط في الناحية العكسية وببدأ من هنا كده. ببدأ من هنا بظبط الغرز كده قصاد بعضها، وببدأ اشبك الحلقات بتاعة اللون الاساسي اللي هو اللون الهافان، اخر لون انا اشتغلته في الكوفية. عشان اسحب اللون الاخير ده بدخل هنا في اول حلقة وبسحب منها الحلقة التانية وبعمل منزلقة. بعد كده الحلقة اللي بعدها بعمل منزلقة، اللي في الجنب التاني بعمل منزلقة. شايفين بسحب الحلقات دي كده اللي هي بداية اللون بتاع الكوفية. هكمل بقى بنفس الطريقة وهنضف برضو الخيط الزيادة ونرجع نقول المقاسات بتاعة الكوفية كام سنتي. خلاص كده قفلت الجنب التاني بنفس الطريقة. ده شكل الكوفية بعد ما خلصناها. عايزة اوريكم بس تقسيمة الالوان. انا هنا بدأت باللون الهافان وبعد منه اللون الجنزاري وبعد كده اللبني والموف. كده انا اشتغلت 4 درجات. بعد كده اشتغلت في المنتصف باللون الهافان تاني كده 5، ورجعت تاني بنفس التقسيمة الموف جنب الهافان 1 2 3 4، يبقى كده 9 درجات اشتغلتهم بالاربع الوان. تمام. طول الكوفية بقى بطبق كده. طبعا انا عايزة الاطراف تبقى زي بعضها والدرجات تبقى مقابلة لبعضها، درجات الالوان. كل لون او كل درجة من دول اشتغلتها 50 سطر. هطبقها بس عشان اقول لكم مقاسات كام سنتي. كده احنا طبقنا على 4، يعني هنضرب في 4. هنشوف المقاس ونضرب في 4. المقاس تقريبا 60 سنتي، يعني الأربعة في 60 يبقى 240 سنتي. نقول 250 سنتي عشان التانيات بتاعة الكوفية والمطة بتاعة الشغل. يعني 250 سنتي، يعني الطول للكوفية 2.5 متر. تمام. كوفية شكلها جميل جدا. هوريكم البواقي من الأربع شلات.
ده الخيط اللي اتبقى معايا من الاربع شلات. طبعا لو حابين تعملوا طقم هتشتغلوا طاقية بنفس الطريقة، بس مش هنحط خيط في البداية ولا خيط في النهاية، عشان بس طريقة تقفيل الطاقية هتبقى مختلفة شوية. تمام. بكده نكون خلصنا الكوفية بتاعتنا وخلصنا حلقة النهاردة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، واكتبوا لي في التعليقات رأيكم ايه في الكوفية، وبتشاهدوني من اي بلد. ولو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.